السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم مش نحكيو على المقابلة اللي ياسر المغاربة يحكيو عليها ومتخوفين منها ومتخوفين من الترجي. انتم في اواج العطاء نتاعكم، والمغرب الوداد معناتها عندها جوارات كبار وعلى ورق خير من الترجي الرياضي، لكن انتم ما عملتوا معايا حتى شيء في المغرب، ربحتوها واحد بليش بالسيف. كي انتم متخوفين من المقابله دورتوها للامن ودورتوها للجمهور. انتم عندكم ثقه في رواحكم وتنجموا، فهمتني ولا، تربحوا ترجي في استاد رادس. وريونا توا الترجي ماهيش عندك l'équipe اللي تخوف برشا، كونكم باش تحبوا تعملوا هالة والجمهور والامن. انتم في المغرب ربحتوها واحد بلاش بالسيف، وكنتوا تنجم باش تتعادلوا، وكنتوا تنجموا باش تخسروا في المغرب بالذات، من غير ما تسبقوا المقابلة بالحديث الكثير وجماجم الكثيرة اللي تعملوا فيها، فهمتني ولا. باش اليوم المقابلة ونحبوا نشوفوكم يا وداد شنو اللي تنجموا تعملوه مع الترجي الرياضي. انا متوقع اللي انتوما راكم مشكم مش ترشحوا، مش ترشح الترجي، مش ترشح الترجي الرياضي التونسي. علاش؟ على خاطر الترجي عندها جوارات صغار، تحب entraîneur طارق ثابت صلح شويه l'équipe وكذا. وانتم يا مغاربه معناتها من غير ما تبداو او الامن او الجمهور او كذا، شنو عملتوا résultat باهي في بلادكم؟ انتم ربحتوا راكم واحد بليش، ما ربحتوش، فهمتني ولا، اثنين بليش ولا مش تقعد واحد بليش. انتم ربحتوه ما كريتوا كيفاش تماركا البونتو، معناتها من غير ما تقعدوا تحطوا في الامن وتحطوا في الجمهور وتحطوا وتعملوا في الحاجات هذيا، خاطر ما فماش علاش. الترجي الرياضي équipe كبيره وانتم معقدتكم الترجي. لو كان انتم حبيتوا باش تحصلوا الامور هذيا راكم في بلادكم عملتوا الشيء هذايا، ما تعملوش، فهمتني ولا، جايين الاستاد رادس. استاد رادس راهو جحيم بالنسبه لكم انتم يا مغاربه، راهو جحيم وراكم ما تنجموا تعملوا حتى شيء، مفهوم؟ ما غير ما تقعدوا تحطوا، فهمتني ولا، وتقولوا هاو الامن وهاو الجمهور، جمهور الترجي واستاد رادس. استاد رادس جحيم وانتم مش تلعبوا contre غول افريقيا، معناتها من غير ما تقعدوا تعملوا في بلبله او l'arbitrage وهاو لا، انتم في بلادكم ما عملتوا شيء معاهم. في اللعبه في الوداد ربحتوا واحد بليش ومش تاكلوا ثلاثه كيما كليتهم l'équipe اللي قبلكم. بالمرتاح. ترجي عندها جوارات صغار قاعدة تطور في équipe، وانتوما فهمتني ما دورتوها بلبلة ودورتوها كذا ودورتوها كذا. السلام عليكم.